عليكم متابعينا الكرام، حياكم الله. الموظفات، اليوم جبت لكم موديل ست الوان. تردون الموديل من اليمنى لو الالوان من اليسرى؟ شوفوا لي اول لون الاسود، هاي جبه اسود ساده. شوفوا ال effect الظهر، سحابه على طولها، جمال full، اسود ساده، شغل full، كله اصلي. عندكم بعد هذا اللون الثاني، باعوا ال effect الظهر، سحابة على طولها. وهذا اللون الثالث، وهذا الظهر. شوفوا اللون الجوزي، ست الوان، لون احلى من لون، يا ابو زوين الدلال و full. الموظفات، هاي القطعة تفوتكم. شوفوا اللون ال off white، بس باعوا للجمال والنزاكه. وهذا اللون السادس اللي هو اللون البيجي، موديل سحاب على طوله، الشغل بالظهر، تصوير واضح، بيه حزام تتحكم بالعرض مالته، شغله كله يدوي، تحفير درجه اولى. شوفوا الجمالية والنزاكه full. قياسات من 42 لحد 56، يعني قياس خاص كلش، قياس اعتيادي. يما ابو زوين الدلال وتقطع الموديلات. تحياتنا لكم، حياكم الله.